سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. كنتمنى تكونوا يعني كدوزوا وقت زوين مع هذا البرد هذا اللي انا ما كنقدروش نخرجوا، ولكن ما كيخرجنا غير الزز. ماشي مشكل. شكرا للبنات اللي انضموا هاد لا سيمين القناه ديالنا زوغا بيوتي. كنحييكم، اختي تاهي كتشكركم من كل اعماق قلبها. دونك البنات اليوم باش ما تجيش لا فيديو طويله، اليوم عندي واحد ليفينمون معروض عليه ديال كوليج لاصال. دايرين واحد العرض ديال البنات اللي كيقراو فيها دي ستيليست، دايرين العرض ديالهم هذا دايرين سو لو تيم ديال غوسيكلاج. شنو هي غوسيكلاج؟ هي شي حاجه قديمه وكتعاودوا تجددوها باش كيديروا بها دي موديل ديال الحوايج. انا كوليج لاصال كتقرا فيه بنت لوستي هي اللي كتقرا فيه. سمحوا لي مشيت حنت بنتي كانت كتبكي، مشيت تسكتها. قلت لكم كوليج لاصال كتقرا فيه بنت لوستي، هي اللي كتقرا فيه. هي كتقرا لا برونش اللي دايره ديال ستيليست، مصممه ازياء، كترسم لي ماركا وترسم لو موديل وشي يقول ليه وكتخيطوا داكشي. دونك بالنسبه الى بغيتوا المعلومات ان شاء الله الناس اللي كونسيرني زعما وعندهم اهتمام لهذا الموضوع، هي كتقرا فيه دابا 3 سنين، جو كخوا عندها 3 سنين ولا 5 سنين والله ما عرفت، وكتقرا بهذا المونطون واش 3 المليون ولا 5 المليون العام، يقدر 5 المليون العام على ما اظن. المهم مدرسه زوينه. هذا لو ديبلوم ديالها ايكيفالون مع لو ديبلوم ديال كندا، معترف بها. يعني لي ديبلوم ممكن تخدموا بهم في الخارج، يعني ايوه. دونك الا بغيتوا معلومات كثيره وكتهمكم هذه المساله، انا ان شاء الله زعما ندير معها فيديو وتعطيكم شنو زعما لي زانفورماسيون اللي تبغيو نتوما تعرفوهم، خليهم ليا في لي كومونتير. الوغ دابا كنوجد راسي لان كي قلت لكم معروضه لهذا ليفينمون هذا، وغادي نديكم معايا ان شاء الله باش تشوفوا العرض ديالهم. وغنخلي العرض ديال بنت لوستي باش تعرفوها غنخليه هو الاخر، هو باش غندير لا شوت ديال الفيديو، فهمتوني؟ غنوريكم لي موديل تاع البنات الاخرين، مي ديال لوستي باش تعرفوها راه هي اللي غنخلي لكم في الاخر بلي موديل ديالها، لي مانكان اللي دازوا العرض ديالها كله غنخلي لكم هو الاخراني باش تعرفوها، لاني ما غنهضرش في وسط لا فيديو باش نخليكم مستمتعين في هذا وانتم كتشوفوا بالموسيقى وداكشي باش تعيشوا معايا الاجواء اللي غنعيشها انايا. كي قلت لكم العرض ديال بنت لوستي غنخلي لكم هو الاخر، هي سميتها اسماء الشرقاوي. دونك كما قلت لكم غنوجد راسي شنو غنلبس هذا الباد ديليفون هذا اللي كنت قاصت معكم داك النهارات ديال القطيفه. هنا كيقولوا القطيفه مي حنا كنقولوا القطيفه. شفتوا كي داير؟ هو باد ديليفون. غندير معاه هاد لا سانتور ديال غوتشي هادي، وغنلبس معاه لو او من الفوق، غنلبس معاه تريكو سامبل وعادي جدا. هذا ديال زاغا جو كخوا، ياك زاغا ديال زاغا. هذا هو اللي كنت قلت لكم البنات واخداه في الالوان، في الخضار وفي الحمار. شفتوا زوينين البنات، كيجيو غزالين. ها فيهم هاد تيجيو لاصقين فيهم هادو من هنايا. واخداه في الخضر، واخداه في الكريم مفتوح، كريم مغلوق وحمر وزرق. وغنلبس من الفوق هذا نيت ديال زاغا، هذا جيلي. شفتوا كي داير؟ غنخلي لكم التصويره ديال اللبسه في الاخر د لا فيديو باش تشوفوها كي تجي. كيجي هابط هكا حتى جهه الركبه. هذا نيت ديال زاغا جو كخوا، ها هو ديال زاغا هكا، فيه الفورور من هنايا كيجي زوين. بالنسبه للصباط غنلبس هذا يلاه خديته غير البارح من المول
ديال الرباط غابا سانتر، خديته من البوتيك سميتها مافي، خديته ب 400 درهم، دايرين سولد ديال 40%. ها شفتوا باقي جديد. شو كتيجي فيه هاد اللعيبه هنايا، هذا فيه لاستيك هنايا كيجي مجموع، كيجي هذا من الفوق. ما عرفتش فين هي الكارطونه ديالو باش نوريكم اللوغو ديال لا بوتيك باش تعرفوها. شو ها هو داير 379 درهم. وباش كان ما دايرينش الثمن باش كان، لان دايرين فيه سولد ديال 40%. هانتوما شفتوا زوين ومفيني غزال، فيه هنايا الخيط شو كيمفيني، ماشي غير الكولا ولا هذا. دونك بوتيكه عجباتني، فيها داكشي غزال وزوين. بالنسبه لي زاكسسوار غنخلي نيت هادو اللي دايره، ها هما هذا دايره 3 تاع الكورميطات هادو اللي خرجوا دابا جداد، ودايره بغاسلي موديل كارتي. غنخلي هاد لا باغنيت، هادي لا باغ دو مارياج. شحال من واحد سولني على هاد لا باغ دو مارياج، دابا نحط لكم منين خديتها. هادي بلاتين ذهب بيض، شفتوها؟ انا كيعجبني الذهب البيض، وهذا لو موديل عجبني، داكشي علاش كنلبسو ديما. عندي وحدين لي باغ مارياج ديالي صفرين، ولكن ما كنلبسهمش بزاف الا كنت معروضه. وغندير لا مونطر ديالي هذه ديال كاس كحله، فهذا البرونز. بالنسبه للماكياج غادي ندير هذا، غنستعمل هاد لاباليت وهاد لاباليت هادي وهادي. ما غندير لا كحل لا حتى شي حاجه، غندير فاغا بوبيير شويه، غادي ندمج، غندير هاد اللون وهذا وشويه هاد لورانج. هادو هما الالوان اللي غندير باش نكسر شويه داك لو نوار اللي لابسه بزاف. هادي سميتها تحت البرو، سميتها هادي ما باش تراجي الباليت في الفون دو تان. خليكم معايا. بالنسبه للفون دو تان غندير هاد البرايمر ديال ماك، وغندير من الفوق فون دو تان ديال ماك. بالنسبه لا بودغ اللي غادي نثبت بها، غندير لا بودغ ليبر، غندير هذه ديال اوريفلام ديال فلورمار، هذه ها بيضه. عاد غندير من الفوق هذه ديال ديور غزاله، هذه البنات فنه جربتها واعره، هذه ديال كريستيان ديور. الا بغيتو نخلي لكم منين كناخذ الماكياج ديالي، خلي لكم، راه معروف عالي معروف العكاري تيجي بالماكياج ديال شانيل ديال ماك ديال كلشي، كيكونوا ناقصين على الماغازان لا ميزون ديالهم بواحد 100 درهم ولا 70 درهم هكاك كاع صافي. وبالنسبه للصاك غنهز الصاك ديالي ديال لوي فيتون، هذا الصغيور هذا ها هو، ما نهزوش بالسلسله ديالو هذا بالبوندوليير ولكن غنهزو غير بهذا غير هكا. شفتوا كتيجي صغيور وزويون صافي. والعكار غندير العكار ديال اناستازيا اولا غندير العكار ديال ماك اللي خديت داك النهارات، هذا يلا غنلبس ونتقاد. ولولوك فينال غادي نخليه لكم في منين غنكون خارجه غتشوفوا اللوك الفينال. لو بارفان غندير هذا، يا اما غندير هذا شويه ثقيل، هذا جاسمين نوار ديال بلغاري، اولا غنقلب وغادي ندير هذا ديال العود كاساموراتي. هذا الزوين بزاف البنات، هو غالي شويه ولكن خصكم ديروا عليه لا كوموند باغ انترنيت، لان ما كاينش في هذا في بحال سميتو لي غروند سورفاس ولا الحوانت وداكشي، راه كديروا باغ انترنيت. هذا داير 3000 درهم ديال العود بور، عود القماري بور، غير الغلاقه ديالو ثقيله ولكن كيدوم. هانتوما ديروا كاساموراتي ودخلوا للانترنيت وغيعطيكم كاع لي زانفورماسيون على هاد لو بارفان، الثمن وشحال وهذا وهذا. ومنين تاخذوه
وصافي. وكنخلط معاه شويه رشه من توم فورد. هذا وهذا كيجيو رائعين بزاف. هذا هو لو بارفان اللي غادي ندير وصافي. وغادي تمشيو معايا تقضيو وقت زوين ان شاء الله. نوريكم هذا لو شو ديال بنت لوستي ان شاء الله. حنا فرحانين بها لانها كتجي الاولى تبارك الله ما شاء الله في ليكول ديالها كل عام بوندون 3 ans هذه. وهي حبها وعشقها لهذا الرسم وداكشي هو اللي خلاها انها تدخل لهذه المدرسه وتفنن وتعطي كل ما عندها. كنتمنى لها التوفيق ان شاء الله وكنتمنى لها النجاح لان عندهم فان ديتود في جوان غيديروا هذا الحفله الكبيره. دونك اليوم راه دايرين داكشي في ميغا مول مكلفين بلورغانيزاسيون مكلفين بكل شيء. هما اللي كينيغوسيو هما اللي كيديروا كل شيء. عطيناهم المدرسه واحد لو بودجي بالنسبه لهذا شي يقول ليه لي بروف. راه عندهم دي بروف يقدر مغاربه و اجنبيين بجوج كيقريوهم. كي قلت لكم راه لو ديبلوم ديالها ايكيفالون الدبلومات ديال البلدان شي بلدان في اوروبا. دونك غتمشيو معايا. غنخلي لكم العرض ديال بنت لوستي هو الاخراني غير باش تعرفوها. راه هي اللي غتكون لابسه قالت لي الحمر لابسه كل شيء احمر وسميتها اسماء الشرقاوي. نتمنى انكم نتوما تشجعوها وتمشيو عندها الانستغرام ديالها والفيسبوك ديالها وتشوفوا. هي في الانستغرام في كدير لي موديل ديالها وداكشي. غنخلي لكم في لابار دانفو باش تعرفوا وتمشيو تشوفوا. يلا البنات خليتكم على خير. نتمنى تدوزوا معايا وقت زوين بزاف ويعجبكم. باقي ان شاء الله من مورا هاد ليفينمون عندي واحد ليفينمون ان شاء الله اخر معروض عليه ديال اوريفلام نهار السبت ان شاء الله. غنمشي ليه حتى هو وغنعيشكم الاجواء اللي غادي تكون ونعيشوا كلنا ديك الاجواء. انا كنحط لكم كلشي اللي كيخصني انايا كنحطو لكم وباش نعطيكم معلومات عاوتاني جديده في داكشي ديال اوريفلام وعالم الجمال. وهذا عرفتوني انا مع لي كريم ومع لي بارفان تبعهم فين ما كانوا تبعهم. يلا البنات خليت لكم الراحه. نتمنى تدوزوا وقت معايا زوين بسلامه عليكم. ما تنساوش لي كومونتير لي لايك واشتركوا في القناه وركوا على ديك لا بتيت كلوش. ما تنساوش باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو فوق ما كنحط.